السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميعا. صدقني ما يسعدك إلا القرب من الله سبحانه وتعالى، فلا تبحث عن السعادة بعيدا عن الله. بعض الناس يخطط كيف أسعد نفسي، كيف أستانس، كيف انبسط، فيبحث مثلا عن كافيهات، يبحث عن مجموعات، يبحث عن استراحات، يدخل مع ناس، يروح يجي يسافر، لكن صدقني ما تجد السعادة. أنت تمشي في طريق لا نهاية له وطريق وهمي. تبي السعادة بأخسر الطرق، اتجه إلى الله، اقترب من الله سبحانه وتعالى. ترى هذه نصيحة واحد يعلم الله أنه يحب لك الخير ويحب الخير لكل مسلم. إذا أردت أن يسعدك الله سبحانه وتعالى اقترب منه أكثر، لأن يا أخواني باختصار السعادة لا يملكها إلا الله. فإذا كنت قريبا من الله أنزلها في قلبك، إذا كنت بعيدا عن الله نزعها من قلبك. هو قال جل وعلا: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. طيب وش الحل؟ الحل أقبل على الله، اقترب من الله، التزم بالصلوات، التزم بأذكارك، أذكار الصباح المساء، التزم بقيام الليل ولو ركعة واحدة، ابتعد عن المحرمات، الموسيقى، الأغاني، النظر الحرام، الغيبة وما أشبهها من المحرمات. اقرأ من القرآن ولو صفحتين 3 في اليوم، لا تهجر المصحف، وتعال راجعني بعدها، شوف السعادة التي تغمرك. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلني وإياك وجميع المسلمين من سعداء الدارين. شكرا لكم.